عايزة أعرف إزاي أتعامل مع سر ابني أمّا ييجي يقوله لي، إزاي أتصرّف بناء على طبيعة السر، إزاي أشاركه فيه، أساعده في اتخاذ القرار الصحيح. أول حاجة أسمعه كويس، لازم أكون مستمعة جيدة وأسمح له إن هو يتكلم بحرية من غير مقاطعة ولا إصدار أحكام ولا أي حاجة عن الموقف، غير إن عايزاه يحس بأمان وقبول ويفتح لي قلبه ويقول لي كل حاجة بمنتهى الصراحة، يطمن لي كده ويتأكد إن أنا الشخص فعلًا اللي المفروض يثق فيه، إن أنا متفهمة جدًا، جدًا، علشان خاطر يفضل واثق فيّا ويستمر في التواصل معايا ويقول لي على كل الحاجات اللي هو نِفْسه يقولها لي. تاني حاجة أقيّم السر بعناية، يتعلق بشيء بسيط والّا محايد والّا شيء خطير. لو كان السر يتعلق بمسألة خطيرة زي سلوك مثلًا مرفوض اجتماعيًا أو مشكلة نفسية أو صحية هتأثّر على الطفل وبيحتاج لمناقشة مع الأب، أو إذا كان السر ده بيأثّر على سلوكه أو مستقبله بطريقة سلبية، فلازم إن أنا فعلًا أتواصل مع الأب أو مختص عشان أساعده في تقديم الدعم المناسب. يبقى أنا ساعتها بناء عن السر ده أشوفه هو طبيعته إيه، وساعتها أحدد تأثير السر ده على حياته أو على حياة الأسرة. أتكلم مع الأب بخصوص السر. التوجيه المشترك في حال إن كان السر لو كان فيه طابع حساس أو بيشكل تهديد للطفل أو هيأثر على الأسرة بشكل عام، أكيد من المهم جدًا إن أنا أشارك الأب معايا في الموضوع، بس مش لازم يعرّف الولد إن هو عارف، بنتعامل مع بعض كإننا فريق واحد. هاتكلم مع الأب بطريقة هادية واشرح له الموقف أو اشرح له الوضع بهدوء. إذا كان السر يتعلق بشيء بيأثر على سلوك الطفل أو صحته أو مستقبله، من الضروري لازم أشارك الأب معايا في المناقشة، وإزاي أتعامل مع الموقف باحترام لرغبة الطفل إن ده سر. أمر قُلت لك بالغ الأهمية بيتعلق بمشاعر الطفل أو أمر شخصي، الأفضل إن أحترم رغبته وإن أنا ما أكلمش الأب على طول، لكن أحسس الطفل إن أنا فعلًا المكان الوحيد اللي ممكن يلجأ ليه من غير ما يخاف أو من غير ما يتفضح سره. لازم أوازن ما بين الخصوصية والشفافية. الخصوصية من المهم إن الطفل ده يعرف إنه ليه خصوصية، وإنه لازم يحس بالأمان لمّا يبلّغ أمه بأي شيء شخصي. أحترم الخصوصية ديّة وأعرف إن ده شيء ضروري عشان نبني علاقة قائمة على الثقة. التوازن بقى بين الحماية والشفافية في حالة إن كانت المعلومات اللي أنا بيقول لي عليها بتتعلق بشيء قُلنا بيأثّر على حياة الطفل أو الأسرة، يبقى لازم يبقى في توازن هنا بين الخصوصية وبين إن أنا أتخذ إجراء لحمايته أو مساعدته، سواء إن أنا هاكلم باباه عشان يساعدني في اتخاذ القرار أو إن أنا هالجأ لمختص. برضه لازم أوجّه الطفل إن لزم الأمر، يعني أدّي له نصيحة وإرشاد. أنا هنا موجود علشان خاطر أرشد وأنصح، مش موجود هنا علشان خاطر أحكم وإن أنا أهدّده أو أعنِّفه أو أحسّسه إن هو عمل جريمة. لأ، لازم أكون مستمعة جيدة وأحسّسه بالأمان والثقة وإنه فعلًا جِه المكان الصح. أحترم صراحته وأحترم إن هو كلّمني، إن أوجّهه بنصيحة حكيمة تساعده على اتخاذ قراره بشكل جيد. على سبيل المثال لو هو ارتكب غلط معيّن، ممكن تشرحي له العواقب التصرُّف ده وأصحّح له الأمور. عليّا إن أنا في الوقت ده إن أنا أدعّمه وإن أنا أسمعه كويس وما أكونش قاسية معاه وما أكونش مُحبطة، أشجّعه إن هو يتواصل معايا أكتر، يتكلّم معايا بعد كده في أي موضوع، ما فيش مشكلة أنا موجودة، اللي بيننا سِر، وعشان أقوي العلاقة بيننا وبين بعض. طلب المشورة، إذا كنت أنا غير متأكدة ممكن أبلّغ باباه بالسر أو مستشار تربوي مثلًا أو مختص نفسي إن هو يساعدنا في اتخاذ القرار. ساعتها ممكن برضه إن أنا أشاركه معايا وأكلّمه وأقول له مثلًا إيه، إن الموضوع ده موضوع كبير وإن إحنا محتاجين حد تالت يساعدنا، وتحسّسيه إن الموضوع موضوع واحد وخاص بينا، وإن أنتِ هنا موجودة عشان تحميه وتساعديه، وإن أنتِ معاه في مصلحته، إن أنتِ بتدعّميه. ما ننساش إن التواصل المفتوح والاحترام المتبادل بينِك وبين الأب ده كمان من أهم الحاجات اللي بتخلّي تفاهم وتعاون في تربية الطفل. علاقة متزنة بيني وبين الأب، الطفل مش هيحس أبدًا إن هو زعلان أو متضايق لمّا أنا أقول الموضوع ده لباباه أو إن إحنا اتشاركنا مع بعض، فبيكون في نوع من أنواع الاتزان باعرف أحافظ على العلاقة اللي بيني وبين الطفل، وده بيكون مفيد جدًا، جدًا في تربية الطفل. أشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.